إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا ثم اعلموا أنه ما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وأن ما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. فلنتق الله عز وجل جميعنا حق التقوى، ولنعلم يا عباد الله أن أجسادنا النحيلة الضعيفة على نار الرب جل وعلا لا تقوى. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. حديث الروح للأرواح يسري فتحمله القلوب بلا عناء. بحق يا أيها الناس موضوع أوصى الله عز وجل به في القرآن الكريم أيما وصية، وحث تبارك وتعالى رب البرية منه أيما تحذير. أوصانا تبارك وتعالى ووصى كل عبد به تبارك وتعالى، لأنه أمر يا عباد الله مفروض، ونهى الله عز وجل عن كل من يعصي أمره تبارك وتعالى، وخاصة في أمر الوالدين. إنهما الوالدان يا عباد الله اللذان تعبا وسهرا وكدا وماذا وفعل المستحيل من أجلنا يا عباد الله. إنهما اللذان أمر الله عز وجل في القرآن وأمر بهما محمد عليه الصلاة والسلام في السنة. يقول الله عز وجل بعد أن حكم وأمر ذو العز والاقتدار، قال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. ها يا ربنا، ماذا بعد توحيدك وإفرادك بالعبادة وأن لا إله إلا أنت؟ قال مباشرة بعدها: وبالوالدين إحسانا. وقال جل ذكره في آية أخرى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال جل ذكره: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. وقال جل ذكره: وبالوالدين إحسانا أطع الإله كما أمر واملأ فؤادك بالحذر وأطع أباك فإنه رباك في عهد الصغر واخضع لأمك وارضها فعقوقها إحدى الكبر. جاء رجل إلى المطيبة الأفواه بذكره صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، قال: يا رسول الله، اسمعوا إلى هذا الحديث العظيم، وليسمع كل من نوى أو أن حدثته نفسه الآثمة أن يعصي الله عز وجل في والديه. قال: من أحق الناس بحسن الصحبة؟ أصحبه، أرعاه،
يكون أقرب الناس إلي. قال: من أحق الناس بحسن صحبتي؟ ماذا قال له النبي عليه الصلاة والسلام؟ صاحبك؟ مالك؟ دنيتك؟ رفيقك؟ لا وربي. انظروا إلى ما يشغل النبي عليه الصلاة والسلام. قال: من أحق الناس بحسن صحبتي يا رسول الله؟ قال: أمك، ثم أمك، ثم أمك، ثم أبوك. لا إله إلا الله. قال: أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. وقال أهل العلم: قدمت الأم على الأب لثلاثة أمور: لحملها ووضعها ورضعها. لأمك حق لو علمت عظيمك يا هذا لديها يسير، وكم باتت بثقلك تشتكي لها من جواها أنة وزفير. وفي الوضع لو تدري عليها مشقة، وكم غصص منها الفؤاد يطير. وكم مسحت عنك الأذى بيمينها، وما حجرها إلا لديك سرير. فضيعتها لما سنت جهالة، وطال عليك العمر وهو قصير. فآه لذي عقل ويتبع الهوى، وآه ثم آه لأعمى القلب وهو بصير. جاء رجل إلى الحبيب المحبوب صلى الله عليه وسلم يبايع النبي على الجهاد في سبيل الله، على الجهاد في سبيل الله. وهل يوجد أعظم من الجهاد في سبيل الله رب الأرباب، فاطر الأرض وفاطر السماوات؟ اسمع لقول النبي عليه الصلاة والسلام. مد يده يبايع النبي صلى الله عليه وسلم على الجهاد. قال: يا رسول الله، أريد الجهاد معك. أول سؤال يتبادر في ذهن النبي عليه الصلاة والسلام. قال له: لم يسأله عن عدته ولا عن عتاده، وهل له خبرة قبل ذلك في فنون وأمور الجهاد؟ الذي يدور في خلده صلى الله عليه وسلم: ألك والده؟ ألك والده؟ فقال الرجل: نعم يا رسول الله. قال: تريد الجنة؟ قال الرجل: نعم. قال: الزم قدمها فثم الجنة. الزم قدمها فثم الجنة. وبالوالدين إحسانا. علمنا الله تبارك وتعالى كيف نتكلم معهما، وعلمنا أيضا تبارك وتعالى كيف نتخاطب نتكلم معهما ونتعامل معهما، وماذا يصنع العبد مع والديه إذا كان في حضرتهما. قال الله جل وعلا: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ثم خص تبارك وتعالى هذه المرحلة التي هي مرحلة الكبر، أشد ما يكون الوالدين احتياجا لولديهما. يقول الله عز وجل: إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. يا رب كيف أتكلم معهم؟ قال: فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما أف. كلمة من حرفين، لكنها عند الله كوقع الجبال. والله لو يعلم العبد التقي النقي الذي يريد رضا الله تبارك وتعالى، والله ما تجرأ على قولها ولا نوى بقولها، ولا حول ولا قوة إلا بالله. قال: ولا تنهرهما. النهر رفع الصوت. طيب يا رب كيف أتكلم؟ قال: وقل لهما قولا كريما. يا رب هذا القول كيف تعامل؟ قال: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. مهما فعلت لهما ومهما قصرت في حقهما لا يدعوان عليك ولو من طرف اللسان، لا من القلب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أغرى امرؤ يوما غلاما جاهلا بنقوده كيما ينال به الوطر. قال: ائتني بفؤاد أمك يا فتى ولك الدراهم والجواهر والدرر،
فمضى وأغمد خنجرا في صدرها، والقلب أخرجه وعاد على الأثر، لكنه من فرط سرعته هوى، فتدحرج القلب المعثر إذ عثر، نداه قلب الأم وهو معثر، ولدي حبيبي هل أصابك من ضرر؟ وكأن هذا الصوت رغم حلوه غضب السماء به على الولد انهمر، فاستل خنجره ليطعن نفسه طعنا سيبقيه عبرة لمن اعتبر، ناداه قلب الأم كف يدا ولا تطعن فؤادي مرتين على الأثر. اقرأوا التاريخ إذ فيه العبر، ضل قوم ليس يدرون الخبر. اسمع، بر الوالدة أحب الأعمال المقربة إلى الله تبارك وتعالى. من حديث الحضر بن عباس أنه قال: قدم رجل إلى ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: يا ابن عم رسول الله، إني أحببت امرأة فخطبتها فرفضتني، فجاء غيري فقبلته أو فقبلته، فأخذني حنقا عليها فقتلتها، فإني جئت إليك تائبا إلى الله عائدا إليه تبارك وتعالى. جريمة قتل، وماذا بعد القتل يا عباد الله؟ خطبتها فرفضتني، فجاء غيري فقبلته، فأخذني حنق أي غيظ وحقدا عليها فقتلتها. فقال ابن عباس ترجمان القرآن وابن عم مختار محمد عليه الصلاة والسلام: أول سؤال. وفي حضرة هذا المجلس عطاء بن يسار تلميذ من تلاميذ ابن عباس ابن عم النبي عليه الصلاة والسلام. قال ابن عباس بعد أن قال له قتلتها، قال له ابن عباس: ألك والدة؟ وما علاقة القتل بالوالدة يا ابن عباس؟ قال له: ألديك والدة؟ قال: لا، ماتت منذ زمن. فقال: استغفر الله وعد إليه، وأخذ يذكره بالله حتى انصرف الرجل. أخذ الكلام يأكل في صدر عطاء بن يسار تلميذ ابن عباس. لما خر الرجل وانصرف قال له: يا ابن عم رسول الله، يسألك الرجل أنه قتل امرأة وتسأله عن أمه، فما علاقة جريمة القتل بأمه؟ قال: واسمع يا عبد الله، يا من قصرت في طاعة الوالدين وخاصة الوالدة، يا من أغلقت على نفسك هذا الباب قبل أن يغلق. الوالدان بابان مفتوحان إلى الجنة، فبموتهما يغلق الباب، بموت أحدهما يغلق الباب، وبموتهما يسد البابان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعنا على برهما يا رب الأرض والسماوات. قال: ما علاقة قتل هذا الرجل مخطوبته بأمه؟ قال ابن عباس: واسمع. قال: والله لا أعلم عمل أحب إلى الله من بر الوالدة. وبالوالدين إحسانا، وبالوالدين إحسانا. والذي قال لوالديه أف لكما أف لكما أف لك أف لك وليس لهما. قرن الله شكره بشكرهما، قرن الله شكره بشكرهما. يقول أهل العلم: من شكر الله ولم يشكر الوالدين لم يقبل ذاك الشكر منه، ومن شكر ماذا الله ولم يشكر الوالدين أيضا لم يقبل الشكر منه. فيجب أن يجمع الشكرين كما قال أهل العلم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي. وهما ماذا يقولان؟ وهما يستغيثان الله: ويلك آمن إن وعد الله حق. فيقول: ما هذا إلا أساطير الأولين. بر الوالدين أحب الأعمال إلى الله.
يقول ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله ابن مسعود قال: أي الأعمال أحب إلى الله؟ يا إخوان بالله علينا ماذا بعد هذا الكلام؟ ألا تريد الجنان؟ ألا تريد رؤية ذو العز والاقتدار تبارك وتعالى في دار رضوان؟ ألا تريد العيون أن تكتحل برؤيا وجه الله تبارك وتعالى؟ فهذه طرق ميسرة مسهلة إلى الجنان لمن أراد قبل ذلك رضا الرحمن وسكن الجنان ومعانقة محمد عليه الصلاة وأتم السلام. هذه الطرق يا عباد الله لا تحتاج إلى مال ولا تحتاج إلى جهد، وإنما تريد إلى تقوى وصلاح، تريد إلى بر، لأن البر طريق موصلة إلى الجنة. قال النبي صلى الله عليه وسلم بعد السؤال: أي الأعمال أحب إلى الله تعالى؟ قال: الصلاة على وقتها. قال: ثم قلت: أي؟ قال: بر الوالدين. قال: بر الوالدين. اسمع، الله عز وجل ما وصاك في شيء في القرآن إلا لشيء عظيم، والعظيم إذا وصى بشيء عظيم صار عظيما، فالله هو الذي أوصاه. فماذا بعد هذا؟ نقول: يا ربنا ملء السمع والأبصار قولك يا ذا العز والاقتدار، عودة إلى الله وبرا بوالدينا يا عباد الله، لأن بر الوالدين عون يحبه الله ويرتضيه. اللهم ارزقني والسامعين بر الوالدين، اللهم ارزقني والسامعين بر والدينا، اللهم ارزقني والسامعين بر والدينا، وأعنا على خفض جناح الذل لهما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم منه بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم واستغفر الله العظيم الكريم الجليل لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه، قد أفلح المستغفرون.